انتم تدرون يا جماعة انه مطعم الجحش صار ببغداد وتحديدا بالفضل؟ هو يا جماعة مطعم الجحش. عموري حبيبي، شلونك؟ بالبداية احكي لنا عموري، شنو عندك هنا؟ عرايس. عرايس. هاي العرايس، بسم الله ما شاء الله، دجاج على الفحم، وهاي الاجنحه، بسم الله ما شاء الله. بعد شنو عندك؟ وتمن احمر. وتمن احمر. فاصوليا. مورس، ايش راح تحضر لنا؟ تعال خذك تمن احمر. بسم الله ما شاء الله، هذا التمن الاحمر، بسم الله ما شاء الله. وهنا اكيد إيش عندك؟ الفاصوليا، بسم الله ما شاء الله. هسه عندنا هنا الدجاجة ونخليها على البلم، واكيد ما ننسى لازم شنو وياها؟ الاجنحة المتبله. وهذا البلم يا جماعة ملكي. لازم اول شغله اللي نجربها هي الاجنحة اكيد. نقول بسم الله. وهذا الدجاج، نقول بسم الله. الدجاجة طرية ومستويه من جوا، والتتبيله مالتها كلش طيبه. واخر شغله اللي نجربها العرايس اللحم، نقول بسم الله. يا اخي دبس الرمان ضايف لك في الطعم كلش طيب. يوم كنا مطعم الجحش، اكيد عرفتوا هاي الصوره، مو هاي الصورة مالتي. مطعم بسيط وشعبي وصغير، والاكل مالته متواضع، صاير منطقة الفضل. زين، اللي يريد يجي على منطقة الفضل، زين، صاير قريب على جامع الفضل الكبير، يشرفونا اكيد.